تعالى بقى نحل التدريبات الخاصة بالدرس دوت بتاعت القيمة المطلقة واحدة واحدة كده. ها. ونشوف أفكار الدرس والأجزاء اللي احنا شرحناها وهنطبق عليها ازاي. أول سؤال بيقول لي أوجد قيمة كل مما يلي. جاوب معايا يلا. ألف، القيمة المطلقة لسالب 7 هتساوي كام؟ رقم هت ايه؟ تساوي كام؟ طبعا 7. اللي تحتها اقرأ كده. تحتها ولا اللي جنبيها؟ اللي تحتها حرف الدال. اتنين بوينت تلاتة، يبقى برضه 2.3. تمام. اللي تحتها زي القيمة المطلقة لسالب 816 يبقى تطلع ايه؟ كام؟ نص عشرة. تمام. ها، حرف الباء. عارف الباء؟ اه. اقرأ. 11. تمام. حرف الهاء. خد بالك. خمسة. لا، سالب 5. هي هتخرج بسالب 5، هتلاقي في وشها السالب هترجع تاني سالب. واخد بالك؟ اللي بعده حرف الحاء. ها. سالب القيمة المطلقة لواحد وتلت هتكون ايه؟ ها يا عمر. 8 يا عمر. سامعني؟ اه لسه النور قطع. تمام. سالب القيمة المطلقة واحد وتلت هتكون ايه؟ انا شغالة على الباقة، تمام ممكن ماشي. اقطع بس تحت. ماشي مفيش مشكلة، يلا قولي. سالب القيمة المطلقة لواحد وتلت هتكون. سالب واحد على 3. شاطر، برافو عليك. العمود الثالث القيمة المطلقة لصفر. ها. مس ثواني. اه سمعتك دلوقتي. القيمة المطلقة لصفر هتكون ايه؟ نعم. صفر. شاطر. القيمة المطلقة للسدس هقرأ معاك بسرعة علشان خاطر نلحق نفصل اللينك. ماشي. القيمة المطلقة للسدس هتبقى. صفر. اوكي صح، سدس. القيمة المطلقة لسالب 3 و2 على 5 هتكون. 3.8 على 5. جود، فيري جود، اكسلنت. تمام. نفصل وندخل تاني على طول.